الاخوان، قنبلة قنبله، فجرتها الجزائر. قل شي حاجة ما تدخلش لك الدماغ، تفرج. مذكرات رئيس الوزراء الليبي الاسبق عبد السلام جلود يفجر قنبلة تاريخية. الحسن الثاني اعترف لليبيا بأن الصحراء ليست مغربية. ومات كبيركم الذي علمكم السحر والصحراء في مغربها. كبيركم الذي علمكم السحر اللي هو معمر القذافي مات والصحراء مغربية. مات مات مات. الذي علمكم السحر هو الذي كان يريد السوء للمغرب. شكون اللي علمكم السحر؟ الجزائريين. معمر القذافي هو اللي علم القذافي، هو اللي علمكم السحر. ها هو مات، الصحراء في مغربها. وغادي نزيد كاسيدي من البيت شعرا. شتي الشريف، ولو اش نقول لك، ما عرفت كي غادي نشرح لك. ولو يكون الجيوش ديال العالم كامل في صفكم والله لا ديتوها بالله. عرفتي علاش؟ حيت الحمد لله عندنا رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. عندنا رجال في الميدان الشريف، ما عندناش رؤوس كيتزاروا ب10 دولار. المهم راكم عارفين اخبار فريسكم. الشريف ما تنساش تمشي تورد هادوك اللي حشينا فيك، ما تنساش تعطيهم يشربوا وياكلوا، تعطيهم العيد ديالهم، تعطيهم اي حاجة خاصهم، اي حاجة خاصة القطيع اللي حشيناه فيك اللي هو 180,000 لاجئ. ما تنساش الشريف توردهم بالليل والنهار، وحق ربي ما وردتيهم تيديروا لك البلبالة في بلادك الشريف. حفرت يا مسكين حفرة وتحطي فيها. هادشي اللي كاين، كتحفر كتحفر يا مسكين، في الاخر تحطي فيها انت ريد. اذا يا صحيفة كراغيلة، صحيفة بوزبال بهذا المفهوم هذا، لانكم كثرتوا نتوما راكم حاضرين المغرب. تلهاو شي شوية في سميتو، تلهاو شي شوية في شغل الشؤون الداخلية ديالكم. الازمات ديال البنواد علاش ما كتنشروهمش كما كتنشروا على المغرب؟ الازمات ديال البنية التحتية اللي عندكم علاش ما كتنشروهمش؟ العيد دميت اللي عندكم غالي، القمح اللي غتستوردو علاش يا صاحبي ما كتهضروش على داكشي؟ ها ولا شارينكم حتى نتوما؟ عطاك عليه المروك، والله ما تدو من المروك غير القالب بالله، وباقي داك القلب الصحيح. هادشي شي واحد اللي مع قلب صحيح صحيح اللي ما عمركم ما يمسكن غادي تنوضوا منه. هاد والله وعليكم بقاو حاضييننا.